نعم مع التحقيق الدولي، يا ريت فيني أحصل على تحقيق دولي، يا ريت فيني أفرض على الأمم المتحدة اليوم هيدا الطلب. وإذا كنت أنا عامل إهمال لازم أتحاسب عليه. حاج بقى نتخبى وراء أصابعنا. وين النترات أجا؟ مين اشترى النترات؟ اللي جاب الباخرة واللي استعمل النترات واللي استهتر بالبور واللي طلع على سوريا عشان يفجر الشعب السوري، هيدا لا اطلاقا. بلحظتها بتحس حالك انه بعد كل اللي مرق على لبنان كمان انه ليش؟ ليش لبنان؟ أنا بس لما أكون.